السلام عليكم الخوت الخواتات، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا على خير وبخير وبصحه جيدة ان شاء الله وما ناقصكم حتى خير. اش اخباركم؟ كي غاديين مع سيدنا رمضان، مع تحضيراته، مع الوقوف ديال الكوزينه؟ راه من الجوج الخوت والانسان في الكوزينة هو واقف واقف، ما كنديو غير داك الغمضه ديال الصباح صافي. دابا كما كتشوفوا غادي نشارك معكم مخمره ديال الطاجين، كتجي زوينة بصراحة الله الخوت، ديروها كتجي زوينة مع الحريره في الفطور. بسم الله بسم الله ما شاء الله، كتجي زوينة بصراحة مع الفطور. كنديرها بالزبده، اليوم اقترحت نديرها بالزيت، كنديرها بالزبده والزيت، ولكن قلت اليوم غادي نديرها غير بالزيت، يعني ما متوفراش عندي الزبده. الا ما عندكمش كديروها بزويته بلديه. ها نتوما الزيت راه زوينة، والزبده هذيك زيت بلديه كتجي زوينة. هانتوما تبعوا الطريقة البنات، ملي فايته شاركاها معكم، ولكن هذه كتجي زوينة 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 مع الحريره، والله غير ديروها، حتى اللي معمرها دارتها غادي تجربها، غادي ديرها، غادي تصدق ليها. هانتوما عجنت جوج خبيزات وعجنت مخمره وحده، ما عنديش سميتو الفينو ولا السميده، اكتفيت غير بشوية ديال الطحين اللي كديري غير باش ما كيخرجلكش داك الزيت اللي كديري، داك الزيت كيبقى في وسطها ما كيخرجش. هادشي علاش باش كديري لها داك الزيت. عجينه ما شاء الله مطلوقه، كتلعبي بها كي بغيتي. نمشي معاها هكا كاملة. ضروري من شوية ديال الطحين، قلت الا ما عندكش الفينو ولا السميده كتكتفي بشوية ديال الطحين. هذاك الطحين غير على حسب ما كيخرجش الزيت، ملي كتبركي عليها الزيت كيخرج لها مع الجناب، هذه باش كيبقى داك الزيت ديالها في الوسط باش كتجيك هشيشه وتجي زوينة. ملي كنديرها غير خمارة لا حتى شي حاجة، كندير الخميره عادية ملي كنكون كنعجنها. كاين اللي كيدير لها الخميره باش كطلع باش هادي باش هادي، لا داكشي راه غير ندير لها خمارة لا حتى شي حاجة. ولا الا عندكم الفينو ولا السميده خلطيها مع الزيت. بسم الله بسم الله، غادي نبدا نلوي. نديرها ديال الطاجين ان شاء الله يا ربي كبيرة. داك الراس اللي كيبقى كتخشيه هنايا في الوسط باش ما كتخرجلكش العجينة. هانتوما خليتي كما كتشوفوا، دابا غادي نخليها تطلق، خليها بلاتي. عندنا واحد الحيده ديال عندي هنا جوج خبيزات، الشيطان شقتها كنلمدهم في الدقاقه ديال الزرع حمراء كيما مولفاكم، راكم مولفين نشاركها معاكم معاوده. هانتوما المهم داكشي اللي صحي الخوت، راه كاين وكنعياو ما نوعو والله العظيم، الا كتعياي ما تنوعي، كتعياي ما على راشي ديك هذه ديال العجينة. ها بلاتي عطيني ديك الدرة ديال العجينة. وزرا دازت. ها والله العظيم. تعجبني كتجي حرشه زوينة مع الحريره. الحريره ولا حريره انا كنديرها كنطلعها بهاد الدقاق. الحريره اللي عندي كطيب دابا غير غنسالي غندورها. ندرس ديك القمر ديالي. ما تجينيش غليظة، صح العجينة مدلوكه ما شاء الله. النهار ما عرف كيطرا راني درت جوج خبيزات صغار، عرف كيطرا وتبارك الله كنديرهم قد الروايد. كنقول غنخلص عليهم 15 ريال نخرجوها منه الوطن. الله أكبر كبيرة، حمد ربي وصحة كثيرة. الله أكبر كبيرة، حمد ربي وصحة كثيرة. عصر كيأذن. غادي ندرسها هكا الطاجين على الجنيبات ديالو كاملين، وغادي نخليها تخمر. ملي تخمر شوية عاد نردها طيب. بسم الله. ثم مطيشه ما طحنتهاش هاد العام كما موالفه معاكم هكا، واخا ما طحنيهاش كون عندك جامدة في الفريغو ولا عادية هكا كنا من التحت. انا درتها جامدة في الفريغو. دابا ملي كنصب الحريره كنديرها، كنت شاركتها معاكم وعاودت. هانتوما خياتي، حيد غير داك الحمص اللي لصق فيها. انا ما كانش عندي ال hachoir كنت كنطحنها في Moulinex. واخا ما تكونش عندك ال hachoir طحنيها في ال Moulinex، ديريها في ال Moulinex، ديري عليها شي شوية ديال الماء وطحنيها. دابا كنطحنها في ال hachoir وكنزيد عليها مطيشه الحك، كنطحن كلشي. نزيد جوج معالق مطيشه ديال الحك درتها هنايا في سميتو، كبيتها بالقرعة. بعدا هادي عندها المغطايه ديالها وعندها ديك الحفاضه تكون محافظة عليها. المهم جوج معالق كبارين، كنت ما عمرتهاش شوية، جوج معالق كبار ديال المطيشه. هادي راه اصلا كتعطي اللون، المطيشه هي الاخرى اللي كتجي، هي اللي كتعطي الحريره كتجيبها زوين. حنا غير واحد شوية وكنزيدها الماء. كما كتشوفوا راه مازال سخونة طايبه. طلعيش نتيا بقاي تما كاع ما قلنا لك طلعي. مازال غنولي ندير فيها الطحين. كي كتولي تبقى فيها حتى شي حاجة. بسم الله بسم الله على بركة الله. هانتوما هي هادي التدميره ديالي. بقى غندير شوية ديال الطحين، عاودو نخلطو مزيان في ديك المونين في ال hachoir باش ما كتبقاليش ديك سميتهم الطحين ما كيبقاش مكركب. بسم الله. داك الطحين غير باش ما كيبقاش مكركب وكتسهل عليك المأموريه دغيا دغيا. نخليها على ما تغلى واحد شوية نشوفها واش غادي تقصح. الا قصحت غنزيدها شوية د الماء. خوت العزاز على ما خليتها طلقات ليا شوية، هانتوما كما كتشوفوا. دابا غادي ندرسها. بسم الله. الا شفتوها ما كتبغيش تقرص ليكم، مازال ما مطلوقاش مزيان، خليها حتى تطلق مزيان كتعطيك الطوع. حتى الا كنتي دايرة عليها واحد البلاستيكه ولا واحد الميكه قرصيها عليها هكا كاينه كتعطيك الطوع بالميكه. غنبقى معاها هكايا حتى التالي. صافي حيدت ليا هانتوما باش داك الوسط ما كيجيكش غليظ. صافي دابا ما نزيدها حتى شي حاجة. هانتوما جات على الطرف ديال الطاجين. فاش غادي تخبز ان شاء الله غادي تشوفوها معايا ولا لا يخطيكم عليا. كما كتشوفوا البنات هانتوما راني درتها في الطاجين طيب. هانتوما ان شاء الله كما كتشوفوا طابت على دراك فيها ما شاء الله. شفت كي كتجي زوينة بصراحة الله. هانتوما راه ما محروقاش، راهي محمرة. هانتوما غادي نقرب لكم مزيان مزيان. هانتوما الخوت ما شاء الله.